هادشي كيسخن والميدان عامر بالصوت. طارت معزة جات تتقب الصوت. انا علاش نتحمل غير هضرت وشفت الموت. جيل زد في المغرب عارف علاش تحرك، بغا حقو كيطلب حيت الوضع ما يضحك. سول الشارع فين الفلوس فين التعليم اللي بغيتو، مستشفيات خاوي وين المريضة مات في بيتو. ماشي كلام فاضي وماشي اشتاغ بلا سبب، هادو ناس بغات تعيش حياة كريمة بلا هضر. الجامعة ولات بيع وشري، دبلومات بلا معنى، المستشفى بحال خربة خاسرين فيه غير حنا. السلاح فات قال الصبر ووقفش قال الحساب، المحاسبة هي البداية مبقاتش نفس بالحساب. في يديهم ال memes عليهم رسوم في ال télé، الشباب فاق وتجمع ما كاين لا بكالة في الليل. هادو جيل 72 شافوا العيب وما سكتوش، بلا خوف بلا سلاح غير الكلمة اللي كتخرج الروح. واو هادشي كيسخن والميدان عامر بالصوت. طارت معزة جات تتقب الصوت. انا علاش نتحمل غير هضرت وشفت الموت. جيل زد في المغرب عارف علاش تحرك، بغا حقو كيطلب حيت الوضع ما يضحك. ايوا هادشي اللي كاين، عطينا الراي وسالينا، دعمونا ب like و abonner وفي حالتنا نهار يعيطوا علينا.